كان حتى كان في قديم الزمان، حتى كان الحبق والسوسان في حجر النبيل عدنان. القوة عمرها ما كانت في الكتاف والصوت العالي، القوة في الحيلة والنفس الطويلة. مي رحمة بوشتا، هاد ليلة الجمعة غادي نباتو بلا عشا. الدقيق تقادا والزيت ما بقى فيه حتى قطرة، والدراري الصغار غادي يفيقو غدا يبكيو بالشر. عمي بوشتا، الله يدير تايلة الخير يا رحمة. الغابة القريبة ما بقى فيها ما يتحطب، الحطابة الكبار قطعوا الشجر الخضر واليابس. ما بقى عندي حل إلا ندخل الغابة المظلمة غدا مع الفجر. مي رحمة، لا يا بوشتا، الغابة المظلمة واش بغيتي تطيع منا؟ الناس تيقولوا اللي تخليها ما يرجعش، وتيسكنوها ملوك الجن والعفاريت. لا لا غنو، هادي يا مي رحمة، اللي دار النية في سيدي ربي ما يخيبش. والشر صعيب، بابا غادي يمشي وما راح يكون غير الخير. غدا يا بابا خد معك هاد الطريف د الخبز الكارم وقطعة الجبل الابيض اللي خبيتها. عمي بوشتا، هاد الشجرة بوحدها تخرج لي احمر د الحطب دايز والكلام. نبيعو في سوق السبت ونشري الدقيق والزيت. هز الفاس بقوة وضرب الشجرة، وشوية تهزات الارض تحته وخرج دخان كحل. العفريت غوت بجهد، قرونو كبار وعينيه شاعلين. العفريت سخر: شكون هاد الانسي الحشرة اللي تجرأ وفيقني من النعاس ديالي؟ 100 عام وانا نعس في هاد الشجرة، وتجي انت بهاد الحديدة تصدعني؟ اليوم غادي يكون اخر يوم في عمرك. عمي بوش تطيح الفاس من يديه، طاح على ركابيه وسنانو كيترعدوا بالخوف. امانه سيدي العفريت، انا غير حطاب درويش، ولادي تيموتوا بالجوع، ما كنتش عارفك هنا. العفريت سخر، شدو من فقيتو وهزو الفوق بجهد. الضعفاء ديما تيتباكعو، انا غادي ناكلك هنا وندير بعضامك خلال لسناني، ولا توري الكتاف ديالك. امي بوش تتذكر نصيحة بنتو: واخا تاكلني ما غاديش تشبعش، انا غير جلد وعظم، ولكن الا كنتي عفريت ديال الصح نتحداك في القوة. نتشافو غدا هنا في نفس الوقت، وإلا غلبتيني دير فيا ما بغيتي، وإلا غلبتك تخليني نحطب في أمان. العفريت سخر يضحك سخرية: كازم من الإنس تيتحدى العفريت سخر. واخا غدا مع طلوع الشمس نتلاقاو هنا، إلا تغلبتي غادي نرجعك تراب. العفريت اختفى في الدخان، وطاح عمي بوشت على الأرض. مشى كيجري لدوار وخلى الحطب في الأرض. عمي بوشتا: مشيت فيها يا بنتي غنو. العفريت طولو قد النخلة وصوتو بحال الرعد، تيقول غدا غادي يمسح بيا الأرض ويبيد عائلتي. لالا غنو كتبسم دايرة يديها فوق كتف باها. برد على قلبك بابا وتفاجأ، العفاريت عندهم الصحيحة، ولكن العقل والتدبير والو. العفريت صخر: جيتي يا عمي بوشتا، كنت كيسحاب ليا هروبتي، شميت فيك ريحة الصدق والنية. انا غنرحم ضعفك وغنعطيك واحد السحر يعيشك مالك انت وولادك. هاك هاد الخرقة الحريرية الخضراء. عمي بوشتا: شنو هادي يا سيدي؟ هي فريت صخر: هاد الخرقة كل ما حليتيها في دارك وقلتي بحق ملوك الجن حطوا ما تشتهي الأعيان، غتلقى فيها المال والذهب وألذ الماكلات. ولكن عندي شرط غليظ ومكتوب بدم الغابة. أول حاجة غتخرج تستقبلك وتفرح بيك ملي تحط رجلك عند عتبة دارك غتكون من حقي، وراه عام من دابا غنجي نديها وتولي ملكي. عمي بوشتا يفكر في راسو بسرعة: الكلب ديالي محبوب ديما هو الاول كيخرج يجري عندي. وافقت يا سيدي وافقت. عمي بوشتا كيجري بالفرحة، هاز الخرقة في جيبو. الكلب محبوب مربوط ورا الدار كينبح. لالا غنو جالسة لداخل كتسمع خطوات باها، كتلوح البغزل وتجري تحل الباب بضحكة كبيرة. لالا غنو تجري وتعنق باها: با جيت يا با، الله يجعلك ديما غانم وسالم. عمي بوشتا كيسمر في بلاصتو بحال الصدمة. الفأس كيطيح ليه من يديه على رجليه وما كيحسش بيه، كيطيح على ركابيه ويبدا يبكي بمرارة ويضرب على صدرو. عمي جلالي: يا ويلي يا سواد ليلي، كون غير كلاني السبع ولا خرجتي ليا انتي يا نورت عيني، واش بعتك بلا ما نعرف؟ لا غنو تتخلع وتمسح دموعه: مالك يا با، واش جرى لك شي باس؟
دخل حنين يعاود لينا خالتي زهرة. مشات البنت، مشات نورت الدار لعالم الجن. يا ناري على مكتوب رحمة تشوف في جيب باها وعينيها فيهم الطمع. ولكن يابا كلمة رجال ما كتسناش، والجن اللي غدرتيه يحرقنا كاملين، وراه قال غيعطينا الذهب والخير. لا غنو تمشي عند باها وتشدي يديه بقوة وثبات. ما تبكيش يابا وما تندبيش يمي، أنا راضية بمكتوبي وباللي قسم الله ليا. انت حميتينا وصبرتي علينا طول عمرك، ودابا جا وقتي باش نفديك. والرب اللي خلقني ما غيضيعنيش. عمي بوشتا يحل الخرقة الخضرة وصوته كيرجف. بحق ملوك الجان حطوا ما تشتهي الأعيان. فرمشة عين النوالة كتحول لدار كبيرة فخمة وكتعمر بصنادق الذهب والمأكولات وعيشة الرفاهية. الأرض كتزلزل وكيظهر العجاج الكحل قدام الدار. يخرج العفريت بصوته القوي. عفريت صخر، كمل العام يا بوشتا، جيت ندي أمانتي. تخرج لاله غنو لابسه قفطانة الحرير، وجهها منور ولكن عينيها مغروركين بالدموع. تعنق امها وباها. لاله غنو عاودوا ليا بالرحمه ودعيوا معايا بالسلامه يابا. عمي الجلالي يبكي. الله يرضي عليك بنتي دنيا واخره، الله يحفظك من كل شر. العفريت يشدها من يديها يطير بها في السماء ويغبرو تحت الارض. غنو تحل عينيها تلقى راسها في وسط قصر عظيم، السواريد الرخام والزليج الفاسي، الجواري والخدم دايرين بها ويلبسوها تيجان الذهب. يطيح الظلام تماما وتسمع خطوات داخل البيت. غنو تكمش في فراشها بخوف. صوت الأمير، صوت بشري حنين وسط الظلام. ما تخافيش يا لاله غنو، أنا ماشي وحش باغي يهديك، أنا أمير من ملوك الجن، مصابة بيا دعوة سحر من ساحر كافر ومحكوم عليا نعيش هكذا. هاد القصر كله ديالك. كولي شربي وأمري يطاع، ولكن عندي شرط واحد وقاصح. إياك توما إياك تشعلي الضوء أو تحاولي تشوفي وجهي في الليل. إلا شفتيني غيتفرقع السحر وغنغبر عليك وتضيعيني معاك. لاله غنو أنا على عهدي ووعدي يا سيدي. لاله غنو في دارهم زيارة. غنو جالسة مع أختها رحمة ومنزلة قدامها هدايا وذهب بزاف. رحمة تقلب الذهب بغيرة واضحة. إيوا حكيا لي يا أختي، هاد راجلك الأمير واش زوين؟ واش كيشبه للبشر؟ لاله غنو بنية صافية. والله يا أختي ما عمري شفت وجهه، كيجيني غير في الظلام وشرط عليا ما نشوفوش باش ما يتفرقعش السحر. رحمة ضحك ضحكة السم وبتوسويس. يا ناري على هبيلة، كيفاش عايشة مع راجل ما كتشوفيش وجهه؟ واش انتي مرتو ولا جاريتو؟ يمكن يكون غول بعضامو ولا وحش مشوه ومقشر وكيحشم بوه وكيتسنى غير تغلاضي باش ياكلك. الا كنتي صحراويه وحره شدي معاك هاد الشمعه الصغيره وهاد الوقيد وملي ينعس شعليها وشوفي وجهه باش تعرفي على الاقل مع من كتنامي. لاله غنو تبدا تردد وخيفه. لا انا عطيتو الكلمه. رحمه الكلمه مع وحش، ديري عقلك يا اختي. الامير نائم وسط الظلام. غنو جالسه في الفراش عينيها حمرين بالشك. تجبد الشمعة والوقيد بيد كتعذب، تشعل الشمعة وتقربها من وجهه. الضو ديال الشمعة كيبين وجه الأمير، شاب وسيم بزاف بحال البدر، شعرو كحل مسبسب ووجهه منور. غنو تدهش من زينو ويديها تبدا ترجف. طير قطرات الشمع دايبة وسخونة وطيح نيشان على كتف الأمير العريان. الأمير يقفز موجوع ويحل عينيه يشوف الشمعة ويبكي بالآسى. يا غنو، خنتي الثقة وهرستي العهد وسجعتي الكلام الغيرة. دابا السحر غيتجدد عليا وغنتعذب، وانا غنمشي ل7 سماوات و7 أراضي وعمرك ما عاود تشوفيني. برق ورعد قوي يتفضوا ويختفي القصر والذهب في ثانية. الشتا كتصب والبرد قارص. لاله غنو طايحة وسط الطين لابسة سمل حافي وتبكي بحرقة. لاله غنو تصرخ بندم. أنا السحافة الطاغية، سمحت في كلام أختي وضيعت راجلي، والله ما نرجع لدارنا تنجيبو والذنب ذنبي وانا اللي غنخلصو. غنو واقفة عند حداد في أطراف الغابة كتعطيه آخر خاتم بقى ليها في يديها. لاله غنو صوب ليا يا معلم صباط من حديد صحيح وعكاز من حديد. الحداد مستغرب. صباط د الحديد يا بنتي؟ راه يطيب ليك رجليك. لاله غنو
تلبسو وتشد العكاز. والله ما نبرك ولا النعس فضل تيحفى هاد الحديد ويوصل للعظم. نهار وليل غنو كتمشي تحت الشمس الحارقة في الصحراء وصباط الحديد كيسخن. غنو كتقطع الجبال واعرة ويديها شادة في العكاز الحديدي اللي بدا يرقاق. الدم كيسيل من رجليها والحديد الصباط بدا كيتآكل ويتحت مع الحجر. مرور السنوات غنو وجهها ولا شاحب وعيا ولكن عينيها فيهم إصرار كبير. غنو كتوصل وهي كتحبو صباط الحديد حفا تماما ورجليها حافيين ومجروحين والعكاز ولا رقيق بحال الإبرة. واقفة قدام قصر عظيم ديال الياقوت الأحمر. تخرج أم الأمير الملكة العجوز. لالا غنو طيح عند رجليها وتبكي. الأمان يا لاله الملكة، أنا غنو اللي ضيعت ولدك وجيت نطلب السماح بعد 7 سنين ديال العذاب. الملكة العجوز تبكي وتشوف في رجليها ومكحلة بالدموع. ولدي راه مريض من نهار مشيتي وهذيك الحلقة د الشمع درت ليه غصة في قلبه، ولكن إلا بغيتيه خاصك تثبتي وفائك. خبعي دابا حتى يجي. الأمير جالس على سرير كيبان عليه الحزن والمرض. تدخل عليه أم الملكة العجوز. الملكة العجوز: يا ولدي شحال غتبقى تعذب راسك؟ غنو راه خلصات ذنبها. الأمير: جرح الوعد صعيب يا أمي، عمرني ننساها ولكن غدرها قهرني. تخرج لالا غنو من ورا الستار طايحة الأرض وكتشهق بالبكا. توريه رجليها اللي طابوا وعكازها اللي حفا. لالا غنو: اسمح لي يا سيدي، 7 سنين وانا كنمشي بالحديد تحفة على قبل شوفتك ونطلب رضاك. الأمير يشوف في رجليها قلبه يتصير وعينيه يدمعوا، ينقز من فراشو ويحضنها بقوة. سامحتك يا غنو، صبرك غسل ذنبك وهاد الحفا غسل كل الغدر. في ديك اللحظة كيتحل السحر تماما وكتبان ملامح الفرح في القصر. الغدام كيزغرتو وداروا عرس كبير دام 7 أيام و7 ليالي. جابوا فيه عمي الجلالي وخالتي زهرة، عاشوا معه في القصر معزين ومكرمين. أما الأخت الغيورة فبقات في النويلة القديمة كي ياكلها الندم والحسد. وخرافتنا مشات مع الواد وأنا بقيت مع الجواد.